السلام عليكم ورحمة الله. خوتي خواتاتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله 25 شهر 5 2025 على شاطئ زناتة الكبيره، زناتة الصغيره، النحله، السعاده. شاطئ النحله، سيد البرنوسي، السعاده، عين سبع. الحلة ديال الكورنيش الجديدة الرائعه، هانتوما كتلاحظوا، والناس بداو كيجيو يدخلوا للبحر يتبحروا. الصيف بدات. غتسيبوا الفيديو كامل على القناه، درنا جولة على هذا الشاطئ وعلى الكورنيش الجميل. ما تنساوش تابوناو معنا في القناه، جزاكم الله خيرا، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. شوفوا الرمال تبارك الله، ما كانش هاد النقا بحال هكا. الرمال كانت كلها جاج مهرس، حجار، ميكات مقطعين، كواغط، بقايا الطعام. دابا الحمد لله كلشي ولا نقي ولله الحمد. اماكن ديال النفايات راه كاينه، اماكن رمي الازبال كاينه، اماكن الرياضة كاينه، كاينه كره القدم، كره السله، كره المضرب، تقوية العضلات، المشي. دخلوا تابوناو معنا في القناه، جزاكم الله خيرا.